مساء النور، مساء الخير عزيزاتي، كنرحب بكم في فيديو جديد على القناة. فبالنسبة لفيديو اليوم غتشوفوا معايا فيه جديد موديلات التكشيطة المغربية بآخر مدارج في الخياطة. فإذا كنتي مهتمة تابعي معايا الفيديو للآخر وفرجة ممتعة. نبداو باول تكشيطه موديل اللي كيجي simple كيف ما كتلاحظوا معايا، تكشيطه راقية كتميز بالبساطة والاناقه في نفس الوقت. كتجي مخدومة هكا بالسفيفه والعقيدات. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كتجي في اللبسه ديالها. بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو هكا تكشيطات اللي ما فيهمش الخدمة الزواق اولا التنبات اولا الطرز، فهاد الموديل كيجي انيق جدا في اللبسه ديالو كيف ما كتشاهدوا معايا. وهنايا غتشوفوا معايا نفس الموديل في ال bleu ciel. شوفوا معايا كيفاش جات كتحمق في اللبسه ديالها. شوفوا معايا كيفاش كتجي في الفيديو، دائما تقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة ديال هذا الموديل. شوفوا معايا السفيفه كتجي في الايدين، فصراحة كتجي انيقه وتلبس هكا في الصيف، يعني كتجي مريحه في نفس الوقت. وندوزو دابا لهذا الموديل كذلك تكشيطه بثوب الاورغانزا، كتجي حتى هي كتحمق في اللبسه ديالها. شوفوا معايا كيفاش كتجي في الخدمة ديالها، شي حاجة اللي راقية جدا كيف ما كتشاهدوا معايا هنا الفيديو ايضا تيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة. شوفوا معايا الكميمات كتجي فيهم هذيك الوريضه بالزواق ديال المعلم، تكشيطه كتجي مخدومة بالسفيفه. وغادي ندوزو لعشاق اللون الاحمر. هنا تكشيطه اللي كتجي مخدومة بالطرز كيف ما كتشاهدوا معايا، الطريزه كتجي الوسط ديال التكشيطه جهة الصدر، كذلك في الايدين كتجي مخدومة اللون في اللون مع هذاك التنبات كيف ما كتشاهدوا معايا، كتجي حتى هي هماويه في اللبسه ديالها. فشوفوا معايا تفاصيل الخدمة عن قرب كيف ما كتلاحظوا معايا عزيزاتي. تكشيطه راقية جدا لعشاق اللون الاحمر والسيدات اللي كيبغيو هكا تكشيطه مخدومة بالطرز. هذا الموديل هذا ليكم كيف ما كتشاهدوا معايا كيجي غزال في اللبسه. وندوزو دابا الموديل الاخر، التكشيطه اللي كتجي مخدومة بالزواق ديال المعلم هنا في ال rose fuchsia. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كتجي حتى هي غزاله في اللبسه ديالها. السيدات اللي كيعجبوهم هكا تكاشط يجيو مخدومين بالزواق ديال المعلم، هذا الموديل هذا كيجي بثوب الاورغانزا، وكيف ما كتشاهدوا معايا الزواق ديال المعلم كيجي الوسط جهة الصدر في التكشيطه، في الايدين كذلك كيف ما كتلاحظوا معايا عزيزاتي. وكتجي مخدومة اللون في اللون مع السفيفه بلديه العقيدات، كتجي غزاله في اللبسه. فكيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي موديلات متنوعين كيناسبوا جميع الاذواق. ونبقاو في الزواق ديال المعلم. هنا تكشيطه اخرى بثوب الاورغانزا كذلك مخدومة بالزواق ديال المعلم مع السفيفه والعقيدات. شوفوا معايا كذلك هنا الفيديو اللي حتى هو تيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة ديال هذا الموديل هذا. تكشيطه كتجي غزاله الخدمة كيف ما كتلاحظوا معايا ديال الزواق المعلم، كتجي الوسط جهة الصدر في الايدين كذلك. فهاد اللوين حتى هو كيجي غزال في اللبسه ديالو و tendance هاد السنة. فكيف ما كتشاهدوا معايا هنايا الفيديو تيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة ديال هاد التكشيطه هادي، كيفاش كتجي في السواق، كيفاش متقون ما شاء الله. فرائعه كتجي لا من ناحية الخدمة لا من ناحية اللون ديالها. وندوزو دابا عزيزاتي لعشاق اللون الاسود. كذلك هنا تكشيطه بيتو بالاورغانزا مخدومة بالزواق ديال المعلم. نفس الشيء بالنسبة للزواق ديال المعلم، كيجي الوسط ديال التكشيطه جهة الصدر كذلك في الايدين كيف ما كتشاهدوا معايا كتجي مخدومة اللون في اللون. شوفوا معايا الفيديو كيقربكم من تفاصيل الخدمة ديال هاد التكشيطه هادي. صراحة كتجي كتحمق في اللبسه ديالها، راقية جدا العشاق هاد اللون الاسود اللي كيبقى هو سيد الالوان. شوفوا معايا ما شاء الله الخدمة، الثوب ديال الاورغانزا كيفاش كيجي كيلمع. وندوزو دابا لموديل اخر من التكشيطه اللي كتجي هكا simple غير بالعقيدات والسفيفه، تكشيطه العشاق اللون البنفسجي كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. هنا الفيديو تيقربكم اكثر من تفاصيل الخديمه ديال هاد التكشيطه هادي. كيف ما قلت لكم سابقا، هاد الموديل السيدات اللي كيبغيو تكشيطه simple، يعني ما تكونش عامرة بالخديمه، فهاد الموديل ديالكم كيتميز بالبساطة والاناقه وكيجي راقي جدا في اللبسه ديالو كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. ندوزو للموديل الاخر من القفطان المغربي. شوفوا معايا هذا الفصاله ديالو كيفاش كيجي هكا كيف ما كتلاحظوا معايا بال col ديالو، col chemise مخدوم بزواقة المعلم. وهنا غندوزو لهذا الموديل تكشيطه اللي كتجي deux pièces كيف ما كتشاهدوا معايا بالطرز عفوا. شوفوا معايا كيفاش كتحمق في اللبسه ديالها. هنا ايضا موديل اخر من القفطان المغربي اللي كيجي بزواقة المعلم كيف ما كتلاحظوا معايا، كيجي بثوب المبرة بلوينات مختلفين انيقين، كيجي غزال في اللبسه ديالو. شوفوا معايا الخديمه عن قرب. وغادي ندوزو دابا لهاد الموديل ايضا من القفطان اللي كيجي مخدوم بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا كيفاش كيجي في الخديمه ديالو، شي حاجة اللي راقية و classe. الزواق ديال المعلم صراحة كيبقى متميز وما كيموتش، دائما كيبقى دارج هاد الزواق في الموضة. كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبة لهاد القفيطين كيجيو الكتاف ديالو شوية طايحين، كيجي مخزاني، والاذواق تختلف كل سيده وشنو كيعجبها. هنا تكشيطه اخرى اللي كتجي مخدومة بالطرز كيف ما كتلاحظوا معايا العشاق اللون الاصفر، جات كتحمق حتى هي، جات مخدومة اللون في اللون. وهنا قفيطين اللي كيجي في اللون الاسود حتى هو كيجي غزال في الخديمه ديالو، كيجي هكا غير بالسفيفه كيف ما كتلاحظوا معايا، انيق جدا. وهنايا تكشيطه اخرى مغربية انيقه اللي حتى هي كتجي غزاله في الخديمه ديالها. شوفوا معايا كيفاش كتجي في اللبسه. ف هنايا غادي نكونوا قربنا من نهاية الفيديو. كنتمنى انه موديلات اليوم يكونوا نالوا اعجابكم، تكونوا تعرفتوا على الجديد في موديلات التكشيطه المغربية. السيدات اللي باغيين يخيطوا يكونوا خداو افكار من هاد الموديلات اللي شفتوا معايا اليوم. فما بقى ليا دابا غير نودعكم ونقول لكم الى اللقاء، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع موديلات اخرى كذلك من جديد اللباس التقليدي المغربي. فما تنساوش تخليو ليا ال like ديالكم، تعليقكم اللي كتزيد تحفزني دائما نقدم لكم كل ما هو جديد. وغنقول لكم الى اللقاء.